اهلا بيكم معاكم الدكتور طارق عبد الحميد من ميدلير. بنكمل موضوعات الكلينيكال كارديولوجي في الجنرال اكزامينيشن. دايما لازم نبص على الهاندز بعد ما شفنا النك وكده، بنبص على الهاندز. مهم في الهاندز كذا حاجه، يعني التمبريتشر في الهاند مهم قوي. ممكن تبقى كولد هاندز في حالات اللو كاردياك اوتبوت كونديشن زي الاورتيك ستينوزس والليفت سايدد هارت فيلير. اي كونديشن فيها سيفير لو كارديك اوتبوت بيحصل فازو كونستريكشن في البريفرال سيركوليشن ونحس كولد هاندز. ممكن تبقى العكس، وورم هاندز عند عيان الكارديولوجي نتيجه فيفر زي روماتيك فيفر والسب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس، او نتيجه هايبر كاينيتيك سيركيلاتوري ستاتس زي الثايروتوكسيكوزس، ودي قلنا تعمل اي اف وترسب هارت فيلير وانجينا. بص تلاقي الهاند وورم، من مجرد السلام على العيان نقدر ندرك، او العيانه نقدر ندرك درجه يعني حراره الهاند تديني انديكيشن عن الكيس. الهاندز برضو نحب نشوف كلابينج في الفينجرز. طبعا ممكن نلاقي بيل كلابينج ده او بلو كلابينج. البيل كلابينج اللي بيبقى معاه انيميا جامده زي في الانفكتيف اندوكاردايتس، بيبقى فيه كلابينج من التوكسيميا وبس بيبقى بيل. ده بلو كلابينج. ده في سايانوتيك كونجنتال سايانوتيك هارت ديزيز بيبقى فيه سايانوزس اهي. لكن لو في بالور جامد مع الكلابينج وبيل كلابينج، ده يمشي مع انفكتيف اندوكاردايتس عامله التوكسيميا عامله كلابينج وعامله سبريشن على البون مارو اكتيفيتي، مدياني انيميا معاه. على عكس البلو كلابينج اللي ممكن نشوفه في الكونجينيتال سايانوتيك هارت ديزيز من الكرونيك هايبوكسيميا بتيريتيت وستيميليت النيل بيت سيلز وتعمل الكلابينج. نبص على النوديولز في الهاند وفي الارم عامه، لازم نشوف فيه نوديولز ولا لا. الروماتيك نوديولز مشهوره، وبرضه السب اكيوت بكتيريا الاندوكاردايتس بتعمل نوديولز. في فرق كبير قوي. الروماتيك نوديولز دي يقول لك دايما العيان ما ياخدش باله منها، ودي معناها انها نوت تندر، ودي اول كلمه اهي، نوت تندر روماتيك نوديولز. زائد ان هي بتيجي في اماكن مستخبيه مور كومنلي، يعني ورا الماستويد، بيهايند الماستويد، بيهايند الاوليكرينون بروسيس، وعلى السباينز اوف ذا فيرتبري. فهي مشهور الروماتيك دي العيان ما يشتكيلكش منها لانها نوت تندر ومستخبيه ورا الماستويد ورا الاوريكرينون بروسيس وعلى السباينز اوف ذا فيرتبري. على عكس الانفكتيف اندوكاردايتس بتبقى بينفول، وبالتالي هو بيحسها اوفر بالبس اوف فينجرز والميتا كاربلز. ودي بعض الصور اللطيفه ليها. ادي سب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس في اوزلر نوديولز او جانويز نوديول اهي. الاثنين دول بيبقوا تندر وفي اماكن ظاهره، على عكس بتاعه الروماتيك فيفر. ففي فرق كبير جدا ما بينهم. نبص في الهاند على سبلينتر هيموريج زي الصوره دي، وده ممكن اسبابه متعدده عامه. يعني السب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس من السيبتيك امبولاي اللي واصله للنيل بيت ممكن تعمل لي، هتلاقي معاها السبلينتر هيموريج. بلاد ديزيز وده عامل بليدنج تندنسي، يعمل لي برضو تحت النيل بيت، في النيل هنا تحت النيل. فاسكولايتس نتيجه سيستميك لوبس مأثره في الفيسلز هنا، او ترايكينوزس ترايكينيلا سبايراليس بتبقى معاها فاسكولايتس ات سمول ليفل، فممكن تعمل لي افكت برضه سبلينتر هيموريج او تروما للنيل. يعني يوم ما لقينا سبلينتر هيموريج مشهور قوي، سؤالي طب ايه الديفرنشال بتاعها لو لقيناه؟ السب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس في حالات الكارديولوجي، بلاد ديزيزز وبليدنج تندنسي، طبعا دي ممكن تعمل بليدنج في بريكارديال افيوجن وتعمل لي هيموراجيك افيوجنز. الفاسكولايتس زي السيستميك لوبس، اللوبس تعمل لي برضه فاسكولايتس وتاثر على القلب، تعمل بيريكاردايتس وساعات فالفولار ليجنز. ترايكينيلا سبايراليس ترايكينوز ممكن تعمل مايوكاردايتس من ضمن الكومبليكيشنز. تروما للنيل ممكن برضه تبقى ليها علاقه بالسبلينتر هيموريج هنا اهوت. تريمورز في الهاندز مهمه جدا، عشان ابص كده على الهاند اشوف فاين تريمورز بتاع ثايروتوكسيكوز، قلنا تبريسبيتيت هارت فيلير، تبريسبيتيت اسكيميا في القلب، انجينال اتاكس، ممكن تعمل اتريال فايبريليشن، بالبيتيشنز الى اخره. نبص برضو على السويتنج في الهاندز، ودي برضو تمشي مع الثايروتوكسيكوزس واحتمالات الكومبليكيشنز بتاعتها في حالات الكارديولوجي. فالهاند في كذا حاجه هنبص عليها فيها. نبص على اللونج فينجرز بتاعه مارفان سندروم.
برضو من الحاجات الانترستنج نبص عليها، شايفين دي اللونج فينجرز وهايبر اكستنسبل جوينتس دي بتاع مارفان سندروم، تلاقي العيان طول وبيجي لهم اورتيك ريجيرج اورتيك انيوريزم نتيجه ديفكت في الالاستين والالاستيك تيشو بتاع البودي. فتبص برضو على الهاند على لونج تيبرنج فينجرز هايبر اكستنسبل جوينتس، واللونج فينجرز دي ساين للمارفان سندروم اللي ممكن معاه اورتيك ريجيرج اورتيك انيوريزم. ففي حالات الكارديك اكزامينيشن بنبص ايه في الجنرال اكزامينيشن على الهاند وليها اهميه خاصه عندنا، وعلى تيشوز كتيره زي ايه ما شفنا وهنشوف في القادم باذن الله. والى اللقاء مع ليكتشر جديده اخرى في الكلينيكال كارديولوجي. شكرا جزيلا.